الحقره، كان بزاف ديال الاستفزاز. السر اللي خلى المشاركين كاملين ينقلبوا على ايمان. اللي غادي غلط، انا راه كنعرف اش كندير، انا تبعد لي مني اخويا. واحد التدخل بسيط نتاع ايمان كانت مخبيه هاد الحاجة وملي بانت تبدل كلشي. وغادي نقول واحد الكلمه. من بعد ما خرجت ايمان وقعت صدمة ما كان حتى واحد متوقعها واللي زلزلت مواقع التواصل لا الاجتماعي. واحد ولو تكون هاد البنت سبع ياكلوها يفرسوها، ولكن باش طيحوا بالكرامه ديالها وتستهدفوا الجمهور ديالها، هذا راه غلط في حقها وفي حق حتى الجمهور اللي كيشاهد. انا بالنسبة ليا البرنامج هو المستهدف، اكثر واحد استهدف برنسيسة هو البرنامج، لانك باش تسمح الخمسة ديال الناس يكونوا ضدها ويطيحوا منها ويمسوها في الكرامة ديالها، لدرجة انهم واحد منهم ال couple ديال كازا يقول لي العماد، يقول ليه هذيك السيدة ما تستاهلكش طلقها. شنو كتعني؟ اشنو كتعني؟ نتوما كبرامج راه دخلتوا في العمق ديال التواصل ما بين المراة والراجل. هذا الشيء انا ضرني في خاطري، وهذا الشيء اللي شفت اليوم ما عمرني ما شفتو في حياتي. وهذا البرنامج اختي راه zéro zéro zéro. والسلام عليكم، حيت انا تعصبت، انا يلا كملت الحلقة بالقيس وجيت عندكم حيت نهبط دابا. حبيبه ديالي بيبيش، ما تعصبيش، انا تعصبت فاش والله تعصبت انايا حيت بقى فيا الحال بزاف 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 بزاف، حيت 5 ضد 1، والمشكلة انه كيعيروها، راه عيروها فم الميكا، السيد عماد غادي كيسلم عليهم، راه عرفتي لواحد الدرجة راه صعيب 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 تكملي تتفرجي فيه، اقسم بالله. ماشي 5 على 1، راه حتى راجلها حتى هو معاهم. وحتى البرنامج، راه انا هضرت على البرنامج هو الاول عاد الخمسة الاخرين. وحتى راجلها. وحتى راجلها. دي كوين، دي كوين، عصفورة عصفورة. كتسمعوني؟ لا، عصفورة. كتسمعوني؟ آه. انا غادي نلخص لك، انا اليوم تفقست بزاف، غنلخص لكم الموضوع. اليوم لالاتي داكشي كان مخطط ليه من قبل المشتركين، وهذه باينة علاش. شكون اللي بدا الصداع؟ هو تارودانت. اول حاجة ناضت عند عماد، لا خاصنا نديرو حق الفطور العكيزات لا وكذا كذا. معليش، شحال هادي ما كنتوش كديروا الفطور، شكون اللي كان كيتكلف بالفطور؟ مالي المهام. منين ما بغاش عماد رجعوا كيقولوا برانسيسا اللي ما بغاتش. فاش مشاو كاملين وبرانسيسا vrai كل واحد دارت ليه المهام، اللي مشات عنده الكوزينة دارت ليه، كل واحد شنو دارت ليه. فاش مشاو كاملين كيتفرجوا وكانت داخله هكا، شكون اللي نغزو؟ هاد اللقطة هادي راه مقطعها البرنامج وباينه، راه هما تناغزوا مع بعضياتهم باش ينوضوا داك المشكل. وناض هذاك عند برانسيسا، داك الدخلة عاد بان السم ديالو نيت، صراحة بان السم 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 القاطع. لا علاش ديري لي المهام ديالي؟ ما كيخليوهاش تقول لهم راني انا، هي كتقول لهم راني درت المهام ديال كلشي، هو كيقول لها لا عافاك ما ديريش ليا وكذا كذا. وداكشي كان مخطط ليه، وبقى كيقولوا ليها وبقاو بغاو يبينوها بصورة خايبه. داكشي كانوا متفقين عليه باش بقى كيقولوا ما يمكنش حنا ب5 نظلموا شخص واحد، ياك وليدي، بحال هكا بقاو كيقولوا. وفاش جلسوا ريحوا، ما عرفتش واش رديتوا البال لداك ديال تونات، كان جالس وكيغمز للداخله، كيقول لي هكا برافو، زعما بالصبع كيدير ليه j'aime بحال هكا غير من التحت برافو. الاخر الداخلة كيقول ليه هكا بعينيه. الصراحة كاع هادشي كانوا مخططين ليه. وانا شنو جاني؟ هادوك les jetons لي، واصلا الردة ديال الفعل المانيا كتبين كلشي. انا مولفه المانيا كيدوي، ولكن اليوم بقى غير كيتفرجوا ساكت بيناتهم، يعني كاينه شي حاجه تما. وتاني حاجة عاوتاني، يا ربي مشات ليا، انا نقص، مشى ربي من بالي كلشي. معليش. ويلي مشات. شوفي عصفورة، انا متفقه معاك، بما ان هذاك سفيان ديال المانيا بقى ساكت وبقى في النص، يعني داك الشيء كان ما هواش، وانا ما فهمتوش علاش دار هكاك، واش vraiment حس بتانيب الضمير ولا ما نعرف. ما فهمتش علاش دار هذيك ال réaction. شوفي بالقيس. برافو داكشي عليك. بالقيس داكشي كان مخطط ليه من الفوق باش تبدا تارودانت ودير راسها باغا تمشي باش حتى هي يصدروها. وهذيك القضية ديال les jetons غير باش يبينوا راسهم راه مزيانين، راه عطاوها les jetons، فهمتي؟ المهم هادشي اللي عندي، هذيك الفكرة الاخرى مشات. هي اصلا واخا نهضر. Oui. هي واخا ومن اصلا بعد غادي نرجعوا لاميره باش نمشيو انا نقول لها واحد النقطة باش ما ننساهاش. هي اصلا هاد الشيء كامل الا تبعتوا الخطة، اصلا تاونات هي اللي دايرة المشاكل كاملة، وفي نفس الوقت هادو الناس ديال البرنامج كيبغيو يهدنوا الوضع وما كيعرفوش كيفاش يهدنوا الوضع. فهمتي اش كنقصد لك؟ يعني تاونات هي اللي دايرة هاد المشاكل، ومن اللي خرج ملي شافوا الناس كيفاش لاحظوا، رجعوا لديك اللحظة مني خرجوا من التصويت، الراجل جا صفار ما حاملش راسه، وهي راه فرشاتو هذه برنسيسه قالت له اليوم وليت قبيحة، mais كنتي كتقول لي اجي نعملوا الفيديوهات كنت مزيانه ودابا رجعت قبيحة. باغي برافو، باغي يصلح قالتها. معاه. بصح. قالت لي على الفيديوهات. كانت هما باغيين يصلحوا معها المشكل، وماشي شي مني كانت ريم وراجلها كانوا كيهضروا مع بعضياتهم، كتقول له عطيني انت les jetons، عطيني انت les jetons، وكانت كتحاول تقرب منا الى لاحظتو، كانت كتحاول تقرب منا وبحال اللي بغات تصلح معاها الوضع، فهمتي؟ صح احلام، ولكن برانسيسا ما عطاتهمش الفرصة، فهمتي؟ وهادشي ما عجبهمش. برينسيسا وصلت واحد الكاس بقى يعمر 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 يعمر، وزيد داروا له نقطة وفاض عليهم. برينسيسا شحال وهي كتجمع في قلبها، جات الفرصة انها تخرج داكشي اللي في قلبها وما عرفتش كيفاش تتصرف، حيت برينسيسا كيخون التعبير وكيخون التصرف وكيخون الانفعال اللي كتنفعل بطريقة اللي ما خصوش يكون في ديك ال momento. ديك ال momento هي اللي خصها تعرف كيفاش دير توصل الفكرة ديالها، كتنفعل وكتخربق كلشي، واخا كيكون الحق ديالها كيبقى ماشي ديالها. شوفي احلام، هما راه من الحلقة البارح، البنات راه من الحلقة البارح وهما كيستفزوا في برانسيسا، راه كيستفزوها وكيضربوا ليها تحت ودنيها، بحال كما قالوا ليها، قالت هذيك ديال المانيا وما عرفت كاع فين هي الشطابه. كنقول علاش غبرت الشطابه، وهي تنطق هذيك ديال الدخلة، هي تقول لها ايوا راه هرستها على راجلي بحال هكا، هما راه اول ما تسوقتش ليها. هي داخله ديال تارودانت قالت لها راه هرست داخله. واش لا تارودانت شي عرفتي حبيباتي شنو واقع اصلا؟ هذوك اللي نوضوا المشاكل كاملة اليوم، الحلقة اليوم هي تارودانت. انت عاد دموع التماسيح، هاد اليوم وليتي كتبكي حيت عارفه راسك ماشية، وشفتي الناس في ال comentarios ما كيحملوكش، وشفتي الناس كيفوطيو عليك mal، وشفتي الناس كيهضروا عليك mal، وبغيتي ماشية بغيتي تصلحي الصورة ديالك، راه ما غتصلحش، راه طير تنزل ما غتصلحش. لحقاش في الاول عبرتوا على السم ديالكم، وفي الاول خرجتوا الخبث ديالكم، وفي الاول بينتوا الحقيقة ديالكم. اللي عايز يتعاطف معاكم ولا عايز يتبدل دابا على البرنسيس راه سوقو خاوي، لحقاش ما عندوش تفكير وما عندوش العقل. انا في نفس الوقت راه كنحترم راي الجميع، ولكن راه ما خصناش يستحمرونا. هذا البرنامج خلى تارودانت وخلى بغى يخليهم مجموعين باش يستحمر بنادم، باش يبينوا ديك الانسانة هي اللي قبيحة، وهي راه ماشي قبيحة، هي ما كتعرفش تتصرف. انا بالنسبة لي اللي كنقول برافو ليلى، ما خلات لهمش الفرصة فين يبانوا مزيانين في الصورة، مزيونه حدا الناس، ما عطاتهمش الفرصة. بالعكس هي داك الفترة اللي خلاوها بوحدها بانوا السم ديالهم على حقيقتهم، هي هما يطيروا باش تدابز وتضرب شي وحده والو. وفي نفس الوقت ما سمعتوش مني قالت لهم قالوا لا نجيو، قال لهم عماد اجي وحدانا، قالت لهم هي، قالوا لهم نجيو وحداكم، قالت لهم هي اجيو وخليوني عم السم اللي فيكم ولا ما عرفتش. شي الناس ديال تارودا ديال الدخلة ضحكوا، الدخلة بقى كيشوف لا وضحك لا هو ولا المراة ديالو، يعني هادوك ما تعرفش واش معانا ولا مع غانا. لا هما كيضربوا في ظهرها، هما راه كيضربوا في ظهرها. وبغيت نقول لكم واحد الحاجة بالنسبة لكازا، ديك العجوزة باش تنوض دابا تهضر ما خاصهاش تهضر. الا رجعنا في الاول د الحلقات، راه الاول د الحلقات راه اختي خالتي راك انتي ما حاملاهاش. الا جينا نبداو حنا من الحلقة الاولى والثانية، راه انتي ما حملتي لا العجوزة ديال طنجه ولا برانسيسا، باش تجي اليوم وعاوتاني تبقاي تضربي. شتي كاع داكشي كان مخطط ليه. باش نقول لكم واحد الحاجة، الامهات اللي كانوا كيعرفوا برنسيسا هما الامهات داكشي اللي سمعوا من عند ولادهم خداو حتى هما صوره عليها فقط، ماشي زعما حيت هما كانوا كيعرفوها ولا كانوا كيشوفوها. هي بطبيعة الحال هادوك راه ما سمعتيش مين شاركوا، راه وراو سمعوا ابتسام بطمة، الدنيا بطمة شنو كتبت؟ سمحوا لي ممكن نهضر؟ اسمع نقول لكم هذه ابتسام بطمة قالت انا اللي كنعرف واللي كيقول المنطق، هاد لالاهم العروسة اللي خصو يربح، اللي ما عندوش الامكانيات ماشي بنادم عنده ويربحوه. couple طنجه هو اللي يستاهل، غير على قبل ديك الميمه اللي كتحس بها مقهوره وكان عندها امل ولدها يربح. انا بعدا من الناس اللي ما بقيتش غنتفرج حيت كنت كنتفرج على قبلهم. هذه هي الدنيا، بنات بطمة وكيفاش هضروا. يلا رحت هارينغو. لا، البارح وقيله ولا البارح اللي حطيتها. راه البارح حطاتها في story، راه حطاتها في story ديالها ابتسام باطمه. البنات، فاتي تفضلي فاتي. ممكن اسمحوا لي، ممكن انا اليوم تفرجت في الحلقه، قسما بالله بقيت تنترعد في بلاصه. واش انا وحق الله تلفت بقيت تنترعد نترعد نترعد وقلبتي عرفتي، قسما بالله قلبي هكا بقى تيدير. مسكينه، واخا شو هي ماشي قضية ما واعيش، واخا بنادم يكون واعي قاري ولا هذا، منين كلشي تيستفزوك وكلشي راه تتلف لك الهضره. شحال قدك دير؟ واخا تتشوف دوري هكا تلقاي واحد ماتاكيك، دوري من هنا تلقاي واحد ماتاكيك قدامك ماتاكيك. والاخر le pire اللي هذاك ديال تاونات قال لها هذيك حتى هي تهمني الماضي ديالها. انت normalement هذاك تتابعهم قانونيا، تدعيهم هادوك. انا بعدا خاصها تتابعهم قانونيا، ما عندوش الحق يضرب لها في العرض ديالها. عندها ماضي ولا هذا، انت ما سوقك. جيتي تشارك في واحد المسابقه، شارك فيها واسكت، ما تدخل حتى واحد الماضي ديالها خايب مزيان. هو عاجباه هذيك مراته تعايرها وهي تسكت لها، ما خاصهاش تكون هم بحال عماد بحال مو، يعني عايروها ما خاصهاش ترد الفعل، خاص ديالها بحال. فاتي عندك مشكل في الصوت، فاتي عندك اختي مشكل ديال بلقيس. connexion. اختي بلقيس، فاتي. سمعتو سمع oui شيرا. سمعتو عماد، طاح ليه سمحوا ليا. ال compte ديالو مشى ليه. عبروا عليه. قوليها. عبروا عليه، سمعتوني؟ والله. تسمعوني دابا؟ حيدوه ليه. تتسمعوني دابا؟ دابا تسمعوني دابا؟ دابا مزيان. جاه ال signal حقاش بقاو كيسقسيوها في حيت commentaire عمرو وقال لهم صغير. انا راه تجوزت 17. mute لواحد اختنا هنايا لتحت كتكتب لك الارقام. سمحوا لي نقول لك ما هذاك الشيء علاش هي مسكينه، هي بغاوها تكون بحال عماد وامه، تبقى درويشه، ما خاصهاش تكون عندها رده الفعل كاع يعايروها. المؤثرة اميمة محمد دخلت على المؤثرة اميمة محمد كتقول لها ما تبقايش تقولي لي حماره عافاك، وهذه شوف كيفاش جاوباتها تمام. سمع شنو بغيت نقول. اسمعيها. وتخيلوا البارح تونات بيضا داخله عليا هذيك خيتي مصردة لي message كتقول لي عافاك، بقات ما كتبان لي كتبان مصردة لي message: لا حبيبه، ماشي من الادب تقول على شي وحده حماره وانت ما كتعرفهاش. وراه حماره نيت اختي، راك اختي راك حماره. علاش؟ اصلا ماشي من الادب تتزبل وحدك. عباد الله، راه كنتي لين تزبل، راه ما واقيلا ما حسيتيش، حتى انا ما حسيتش الزين، ولكن باش نطلع كوينتا ديالك زعما نشهرك، non non، على الطريقه. ناري سجلوا يا طارق، تا الناس كدوز عند المشهورين كتقول لهم عافاكم بقى فيكم نحطوا عليا. لا. انا سمحوا مزيانه. سمحوا لي، راه داك تاونات منين خرجوا مول الدار باش يشوف في ال live ديال الانستغرام، من تما جاو وجههم تبدل. mais برانسيسا قبيلة فرشات باش قالت لي ما كنتيش تقولي نصور معاك فيديو، نصور معاك هذاك الفيديو، نصور معاك. غير هي انا حاجة اللي كانت تسمعني شي حد في طنجه ولا هذه يقولها الايمان ولا البرانسيسا، يقول يمكن تابعو قضائيا حيت عايرها، قال لها عندها الماضي، ما الماضي خاصها هضر في العرض ديالها، du coup خاصها تتابعو قانونيا، لا هو ولا مرته. كاين قانون ديال قذف المحصنات. خاصها تتابعو هذاك. فاتي، انا بيدي ملي كنت كنتفرج الحلقة قلت نفس الفكرة اللي قلتي انتينا. قلت انا هاد الانسانة هادي لو كانت مطوره مني خصها تخرج، خصها تقيد واحد الورقة وستيلو، تمشي عند احسن محامي في طنجه وتدفع عليهم دعوه تربيهم وتوريهم النساء كيف. انتينا شكون انتينا؟ ما عندكش الحق باش تحكم على الماضي ولا الحاضر ديالها. جات معاك في المسابقه، كل واحد يدخل سوق بوخو، فهمتي؟ وشحال قال لك وشحال من زباله، وقال لك شحال من زبالة ولا تجامع. ابركه من الهضره، حنايا ما كاينه كطيح البقره كيقويو الجنان. لا، هي خاصها هادوك زعما الصراحة خاصهم هما وتارودانت خاصها تتابعهم قانونيا. احلام، شوفوا باش كيكملوا هادوك تونات كيقولوا لك حنايا niveau عليك، حنايا ما كنقولوش هاد الشيء، حنا ما كنديروش هاد الشيء، وفي الاخر تيبقاو يهضروا ويقولوا نفس الهضرة. قبيلة انا دابا المشكلة القبيلة انا اللي استفزني وسمحوا لي داك البروش ديال عماد تيعنقوا هكا تيعنقوا ما هذيك وديال كازا، عرفتي على واحد القمعه دار لي، قال لي ما تهضرش معايا، وفي الاخر تيسلم عليه بحال مو دلو هو مو تطلب. ما عندناش جيتي لهذيك المسابقة عندك ولا ما عندكش، راك بحال هذوك كاع هذوك المتسابقين، بحال بحالك بحالهم. هو عاوتاني داير عاود لهم كاع، عاودوا لهم على قصة حياتهم وبقاو تي اتاكيهم. عطاوهم نقطة الضعف ديالهم وبقاو تيعايروا فيهم، بقاو يعايروا يعايروا يعايروا. واخا الواحد شي اي واحد فينا تكوني ظريفة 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 ظريفة، ولكن قوة الضغط يخرجوا غادي تجهلي. هي راه مازال ما انا كون كنت في بلاصة نهرس هذاك الشيء كامل اللي تما، نخبطوا عليهم غاده غاده، نخبط عليهم هذاك الشيء كامل، نشد هذاك العصي ديال هذاك الكولبازور نكملوا على داك عماد، نشدو والله حتى انا قلت نهرس لهم هما هذيك الكوزينة، نقول لهم بغيتوني ما نجفف، بغيتوني ما نقيس حتى حاجة. دابا هذا الجفاف هذا اللي هذاك النظام، نقول لي دابا هذا الجفاف هذا ما بغيتيش، اجي نوريك، ما بغيتيني نخبط عليه هذاك العصا ديال الجفاف وهذاك السطل، والاخر يمشي لهم للكوزينه نقول لهم غاده غاده. دابا لاحظت واحد الحاجة، انهم هما كيدعيو المثالية، هما ما فيهم حتى اخطاء، لدرجة ان سفيان رفرشهم، راه قال لهم كلكم طحتوا في مواقف خايبة، يعني الصداع راه ناض. علاش نتوما insistيتيو على برنسيسه بالضبط؟ علاش هذيك الدريه بالضبط؟ علاش غلبتوا هذيك الدريه اللي ضعيفة؟ بيبيش الداخلة هذاك المثل معاكم معاكم عليكم عليكم، هذاك المثل ديال المصريين اللي تيقولوا معاكم معاكم عليكم عليكم، غير شافهم كاملين داروا بقى تا هو نايض على تيهضر على كراطه وجفاف. الله يا خي نيزا، الله يا خي نيزا. فاتي شفتو نزار مشى عمل photo بال AI ديالو هو يماه في العمرة ونزلها، حتى لهاد الدرجة الكالاخه صاحبي راك في 2006 دابا التصاعد كاملين كيضحكوا عليك، كتقول الحمد لله لا حول ولا قوة، نتوما راكم الحمد لله. الحمد لله. قولوا السيمانة اللي ما جاها انت تنتاعي كركبوك، غادي يكركبوك، الله يعطيك الصحة. عبروا عليه حتى هو ولا منافق. انا ال couple اللي حاربته اليوم هو couple المانيا، هو سفيان. لا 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 راجل فيهم. السلام عليكم بنات، بلقيس كيفتينا؟ وعليكم السلام حنان. توحشتك اليوم كاع ما شفتك، قبيلة طلعت مع بنات ما شفتش بشرى. سمحوا لي بيبيش ما كناش. كي دايرين لاباس عليكم؟ خلاص ريغنورا كنا معاه. اختي انا ما نسولكم ما نتعصب ما والو. سمحوا لي انا قبيلة. سمحوا لي غير نكمل، انايا وبخير بغيتي تهضري هضري. لا تفضلي. ديكو هذوك ديال كازا كانوا داخلين على واحد l'objectif، لا تكون البنات تشوفوا هذوك الممثلين ديال كازا تيلوحوا من temps en temps تيديروا هذوك الفيديوهات ديالهم، كانوا داخلين على objectif باش يتشهروا. du coup كل واحد كلهم داخلين كانوا بغاو يتشهروا، من شافوا كاع داك الشيء بان برينسيسا هي اللي تشهرات فيهم، هي دابا هي اللي ولات tendance، وداك الشيء ما عجبهمش الحال. حتى الام ديال كازا حتى هي عندها، حتى هي كانت بغات تشهر من طرف، حتى هي عندها واحد الحرفة ديالها وداك الشيء. انت الام ديال كازا انت خليهم بيناتهم، انت دخلي السوق، دخلي سوق راسك، خدي هذيك الامهات خليهم بينها وبين الاخرين، علاش تدخلي؟ زعما بغاو يبينوها، بغاو كلهم يبانوا.